مرحبا بكم في أكاديمية مازينيسا. اليوم غندير واحد التمرين ديال الديوبتر باش تفهموا الكور داكشي اللي شرحنا على بركة الله. On considère un dioptre plein de son S1 séparant 2 milieux homogènes et isotropes d'indice N1 et N2 pour la radiation utilisée. A est un objet ponctuel, réel, situé à 39 cm de dioptre dans le milieu d'indice N1. Donnez la formule de conjugaison de dioptre plein dans les conditions de Gauss. Déterminer la position de A' image de A. On prendra N1 égale à 1 et N2 égale à 1,5. Faire un schéma clair. نوقفو هنا حتى نخدمو هاد البارتي وندوزو للديوبتر الآخر. نبداو مع السؤال الأول. La formule de conjugaison du dioptre plein. اسمحوا لي على الكتابة تسمى زيناج مزيان. نديرو كونديسيون دو غوس كتابة الشروط ديال غوس. علم غوس. La formule de conjugaison de dioptre plein dans les conditions de Gauss. هادشي اللي طلبوا لينا السؤال الأول. طلبوا لينا في السؤال الأول هو هذا. قالك donner la formule de conjugaison de dioptre plein dans les conditions de Gauss. عندنا إلا رجعتو للفيديو القدام راه شرحنا فيه ديك لابوراسيون دو كونجيغيسيون كيفاش جبناها كيفاش خرجناها. عندنا لابوراسيون دو كونجيغيسيون ديال الديوبتر سفيريك كتعطى بحال هكا N2 sur SA' moins N1 sur SA égale à N2 moins N1 sur S C. هذه هي لابوراسيون دو كونجيغيسيون دو ديوبتر سفيريك. ولكن إلا رجعنا للتعريف ديال الديوبتر بلان والديوبتر بلان قالك تو سامبلومون ان ديوبتر سفيريك. هو الديوبتر سفيريك نيت غير دون لو غايون دو كوربور اي انفيني. لو غايون دو كوربور هو هذا اس سي. قالك اي انفيني يعني هذا كيمشي لانفيني. كيمشي لانفيني. قلنا غايون دو كوربور اي الانفيني يعني هذا كيمشي لانفيني يعني هذا كامل غيمشي للزيرو. يعني كتبقى لينا N2 sur SA' moins égal à N1 sur SA. هذه هي لابوراسيون دو ديوبتر بلان. هي هذه هي لابوراسيون دو ديوبتر بلان. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك détermine la position de A', image de A. On prendra N égale à 1 et N2 égale à 1,5. Détermine la position الموقع ديال A', l'image de A. الموقع ديال l'image. الموقع ديال l'image
نسيت نبينها لكم. كاع ديال ليماج كتجيبوها بالنيت من لا غولاسيون دو كونجيكيزو باش كنحسبو كامل. ندير سؤال جوج. لا بوزيسيون نحددو لا بوزيسيون دو ليماج après de l'image, la position de l'image après. On a عندنا la relation de conjugaison N2 sur S après égale à N1 sur SA. اش بغينا حنا دابا؟ بغينا لا بوزيسيون دو ليماج ابري، يعني بغينا هاد اس ابري، بغينا هذا اللي بغيناه. يعني غنردو ديك الجي، نردو ندير ديك الجهه. دونك اس ابري تبقى لينا هي هادي ايكالا ان جوج فوا اس ا sur N1. كتردي ندير ديك الجي كتقلب نديرو ابليكاسيون نيميريك. عندنا N1 يقال 1 N2 يقال 1,5 عندنا SA يقال moins 39. نشرحو علاش. قالك un dioptre plein de sommet S1 séparant deux milieux homogènes يعني ça d'indice N1 N2 pour la radiation utilisée كنستعملو بالإشعاع. est un objet ponctuel réel. قالك الشيء est réel يعني حقيقي. situé عطاونا التعدد اللاتيني هنا، لما قالك هنا l'objet réel. situé دو ديوبتر دون لو ميليو d'indice N، يعني عندنا في المعامل الانكسار N1، يعني خصنا نزيدو واحد الناقص هنا، حيت إلا رجعتي تلقى N1 غتكون في زيرو موال لانفيني، عطانا هنا التعدد اللاتيني غتكون في زيرو بلس لانفيني، يعني خاصنا نزيدو ناقص باش تولي في زيرو موال لانفيني. فهمتو كيفاش دابا؟ يعني كتركزو مع داك المصطلحات اللي كيعطيكم، هنا غيال يعني حقيقي، وهذا قالك دو ديوبتر دون لو ميليو دانديس N1، يعني كاين الشيء في لانديس N1 بهذا الشكل، يعني كاين في هاد الجي، وهنا من زيرو لموال لانفيني، وهنا من زيرو بلس لانفيني، يعني كاين هنا داك الشيء لوبجي كاين هنا، يعني هي عطانا هنا التعدد اللاتين نديرو حنا ناقص التعدد اللاتين، نديرو ابليكاسيون نيميريك. S après égale 1,5 fois moins 39 sur 1. نحسبو بالكالكولاتريز تلقاو ناقص 58.5 سنتيمتر. دايما السنتيمتر باش كنحسبو هي الوحدة باش نبقاو نرسمو. إلا لقيتوها بالمتر دوك الوحدات حولوهم للسنتيمتر.
هذا هو اس ان اس ابري لا بوزيسيون دو ليماج اس ابري جيب الصوت كيكفي غنشيما كلير يعني نرسم الرسم خلينا نرسم نتمنى انكم تفهموا نرسمو ديوبتر بلان نرسمو ديوبتر بلان يكون بعدا كنرسمو اكس اوبتيك اكس اوبتيك كنرسمو بالديتا اكس اوبتيك نرسمو بعدا الاكس اوبتيك ديوبتر بلان يكون عبارة عن خط هكا ديوبتر بلان ها هو ديوبتر بلان دابا باش ترسم كتمشي للقيم ديال اس ا بريم اس ا و اس سي فين كاين المركز. دابا ما عطاوناش حنا اس سي حيت كيمشي للزيرو حيت ديوبتر بلان بقات لينا اس ا بريم و اس ا و ان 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 دو عرفوهم هنا ان ان إيكالا ان ان دو إيكالا ان فيغول سانك. المعامل الاول ها هو المعامل الوسط الاول هو المعامل الثاني هو لاكس اوبتيك ديوبتر بلان. بقينا نرسمو عندنا دابا تقريب حيت ميمكنش نرسمو 39 سنتيمتر ولا 58 نديرو تقريب نفرقو هنا 10 10 واحد ونص 10 20 30 40 نجيو كاع حنا هنا 15 نديرو هنا 15 ناقص 15 سنتيمتر غادي ناقص 30 غادي ناقص 45 غادي ناقص 60 باش تسهل الامور. نديرو هنا السونتر دوسومي اس عاوتاني هنا نديرو بحال هكا ناقص 15 ناقص 30 ناقص 45 ناقص 60 او بلس هنا هنا زيرو لانفيني بلس 60 ماشي ناقص هنا تساوي هنا من زيرو موان لانفيني وهنا من زيرو بلس لانفيني. هادي بلس لانفيني هادي موان لانفيني. باش يكون الرسم باين نجيو نرسمو دابا. عندنا الموقع ديال ليماج اس ا بريم عطاتنا ناقص 58 كنجيو ناقص 58 هنا مشينا هنا 45 غتجينا 58 هنا كنديرو هنا اس هنا ا بريم نمشيو لوبجي. عندنا لوبجي ناقص 38 39 ناقص 39 ناقص 39 39 39 إلا جينا هنا نلقاوها بحال شي بلاصة هنا هكا 39 غتكون هنا نديرو
اس ا. ملي قالك لوبجي ريال في الديوبتر بلان يكون الرسم هكا ديما. الديوبتر بلان ماشي بحال الديوبتر سفيريك اللي كيجيو ليه لاشعة من هنا بثلاثة وكيبقاو يقسمو هنا ويرجعو لهنا. الديوبتر بلان هكا باش كيترسم. نرسمو دابا هاد الإيماج. عندنا لوبجي هو هذا كي ها هو الشع ديال لوبجي. ها ما كيدوزش هو كاع الديوبتر بلان باش يمشي ينكاسر ولا كيدير خطوط متقطعة. وكيرجع ليماج ديالو، كيرجع يعطي ليماج هنا. يعني الديوبتر بلان هو هكا دايما كيكون الرسم ديالو. كتكون لوبجي هنا وليماج هنا في نفس الوقت. نيت ها هو لوبجي كيمشي هنا يعطينا الصورة ديالو هنا. قياسات هادشي اللي عطاهم في هاد الثواني كلشي كيرجع لهاد الجهة، وكتكون عندو خطوط متقطعة هنا. ها هو الرسم، وكنتمنى انكم تفهموه. ها هو الرسم ديال الديوبتر بلان كي كيكون. هذا هو التمرين الاول هو هذا.